على اللقاء، وأشكر جميعا على تلبية الدعوة لحضور هذا اللقاء الذي دامت جمعية مستقبل الجميل على تنظيمه كلما كان هناك مستجدا في قضايا الحي، وذلك التزاما منا بالشفافية والمصداقية في التعامل في كل القضايا. لذا نود إطلاعكم على أنه كان لجمعية مستقبل الجميل إلى جانب كذلك جمعية بادر وجمعية إم سعود بلقاء مع السيد العامل ممثل صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله على إقليم الناظور، حيث كان لقاء ناجحا بكل المقاييس، وذلك نظرا لجميع القضايا التي تمت منها نقاشها، وهي كالتالي: مشكل الطريق الذي توقفت الأشغال به، ثانيا طريقة التعامل مع الشركة المكلفة بإنجاز واد الحار، وكذلك كانت نقاش على مشكل الكهرباء في دوار صحراوة. والآن أعطي الكلمة للسيد رئيس جمعية مستقبل الجميل أحمد المرزوقي، ويتفضل مشكورا. هذه الجمعيات إلى جانب جمعية مستقبل الجميل لدليل على المصداقية التامة التي تتعامل بها هذه الجمعية في الدفاع عن قضايا حي الذي هو حي إفروشان. أيها الإخوة الكرام، كما تفضل كاتب العام للجمعية، لقد كان لنا لقاء مع السيد العميد ناقشنا فيه بعض الأمور التي تخص الواد الحار وكيفية التعامل مع الشركة التي ستتولى إنجاز هذا المشروع. كما يعلم الإخوة على أن كان عندنا الطريق هذا والتي توقفت به الأشغال لأسباب لا داعي لذكرها حتى لا نكون مشرفين في حق بعض الإخوة. هذا الطريق اللي توقفت به الأشغال الإخوة اللي خصكم تعرفوا باش ما يبقاش يكسر القيل والقال، واحد يقول لك لا راه ما غاديش يتصوب، واحد يقول لك لا يتصوب، ولا واحد يقول لك لا راه غادي يسمحوا. فعلا هذا الطريق هذا اللي تقطعت الأشغال ديالو توقف، والسيدة المهندسة صرحت أمام السيد العميد على أنهم ينسحبوا من هذا المشروع. ولكن احنا كجمعية والهدف ديالنا هو الدفاع عن القضايا ديال الساكنة، فاحنا طالبنا السيد العميد في الحين، يعني في اللقاء اللي جمعنا نهار الخميس ان شاء الله، الخميس 26 من شهر 9 2019، قلنا لهم بان هذا الطريق راه هي المتنفس الواحد الذي يربط ابن بقية بالطريق الرئيسي اللي هو طريق الزغنغان. اذا السيد العميد قلنا ليه الا ما تخدمش هذا الطريق هذا فالناس راه غادي تكرفس النهار اللي غادي تكون الشتاء، راه ما عندنا لا اللي يمشي على رجليه ولا اللي يقدر يمشي في الطوموبيل. لهذا السيد العامل وكل مهمه للعمران التي ستتكلف بانجاز مشروع ديال واد الحار، الممثل ديال العمران صرح لنا بانه غادي يخدم هذا الطريق هذا ان شاء الله، غادي تخدم هذه السيمانه، غادي يدير فيه الواد الحار وغادي تخدم الطريق ديالو. المهم حتى الراس ديال سميتو ديال الشاطو ديال الماء. ومسألة أخرى ناقشنا معاه هو حي أفورار، واللي خصو يعرفوا الإخوان حي أفورار وهو فين كيتوجد الشاطو ديال الماء. سألناهم واش حتى هذا الحي هذا غادي يستافد من واد الحار ولا لا؟ كانت الإجابة كالتالي: السيد ممثل الوكالة ديال العمران قال لك أنا ما نعرفش الأحياء وداك الشيء، ولكن ماشي مشكل، ملي غادي يتسالى الاجتماع نخرجوا أنا وياك ونشوفوا نقولوا واش خدمنا خدام. ولكن لتبصر وعقلانية السيد عامل إقليم الناظور باش ما يوقعش واحد الاحتكاك ما بين المواطن وما بين الشركة، قال لك سيدي ما تخرج معك يخرج معك. أيها الأخ الكريم، قال لك سيدي السيد الرئيس حنا غادي نخدموا نتناقوا في واد الحار، ومني غادي تبقى لنا شي بلاصة اللي ما تخدمش حنا غنخدموا كلشي إن شاء الله الرحمن الرحيم. لذا فكنبشركم بالله إن شاء الله هاد الطريق هذه تلاقينا مع يعني عامل اقليم يعني متبصر كتهمه يعني المصلحه ديال سكينه مدينه الناظور بصفه عامه وسكينه حي فريق والشرق بصفه خاصه، فهذا انجاز مهم بالنسبه لنا. حنا غادي نتكلفوا بواد الحار. اما الاخوان مساله اخرى، فبالنسبه للطرق ولا حنا اللي كنقولوا الكودرون، فالاخوان الكودرون ما كاينش دابا. الميزانيه كما يقول السيد العميد يعني ماشي لونيب هي اللي متكلفه بالمشروع، فالداخليه يعني العمليه هي اللي متكلفه بالمشروع. العمليه اللي متكلفه بالمشروع هنا كيقول لك
كاين ميزانيه على حساب باش نحققوا الهدف الاساسي اللي هو الواد الحار. يبقى البودرون ان شاء الله الرحمن الرحيم عاوتاني من هذا عاوتاني كما قال السيد العامل نقلبوا على ميزانيه اخرى ان شاء الله ونديروا السلسله كاينه. واش على بالي يعني ما كنعرفش اذا كاين شي احياء اللي ما عندهاش الماء الصالح للشرب. اذا انا باش نجاوب اخويا الاخ ديالي ما نقدرش نجاوب عليه لان ما عنديش حتى شي جواب، ولكن المستقبل ان شاء الله يمكن نطرحوا هذه المساله هذه اذا كانت يمكن نطرحوها، ما كاين حتى شي مشكل. يمكن نتصلوا بالناس اللي مكلفين بالواد الحار ونشوفوا واش غادي يديروا هذه المساله. غير واحد المساله خصكم تفهموها بان هذا الواد الحار ما متكلفاش به لونيب. لو كان متكلفه به لونيب يمكن على حسب الراي ديالي انا، لو كان متكلفه به لونيب يمكن غادي نقولوا يمكن غادي يدوزوا الماء ويديروا حتى الواد الحار. هذا متكلفه به غير العماله، يعني الداخليه هي اللي دايره ليه ميزانيه خاصه على حساب الالحاح ديالنا وعلى حساب المطالب ديال السكينه وعلى حساب يعني الوقفات اللي كنا كنديروا على حساب اللقاءات اللي كنديروا. هذا الشيء ماشي يعني، ولكن المستقبل يمكن نشوفوا ان شاء الله. ما عنديش يكون من احسن الاحياء. حنا الحمد لله حي ديالنا حي الفري والشر ما كاينش هكا. واحد الوقت ما كاينش هكا. دابا الحمد لله كيبان لي الامور غادي تتحسن، ولكن واحد المساله اللي خصنا ان السكينه كلها تشارك. حنا بالامكان ديالنا ابتداء من الحد ان شاء الله نديروا واحد الحمله نديروا فيها بزاف ديال الحوايج، ولكن دابا السكينه ما كتساعدش، السكينه ما كتخرجش بكل صراحه. انا مؤخرا كنا جمعيه المستقبل الجميل دارت واحد حمله نظافه واتصلنا بالسيد رئيس ديال البلديه وعطانا تراكس وعطانا 2 كاميونات وعطانا 10 ديال العمال. شركه افيرد عطاتنا 5 هي 15 ديال العمال و2 كاميونات وتراكس. النهار ديال الحد كان بالامكان ديالنا نقيو الحي ديالنا كامل، ولكن للاسف خرجوا الاعضاء ديال المكتب ديال الجمعيه وخرجوا معاهم داك 5 ديال العمال. واحد السكينه ما خرجش. كاين الاعضاء كيقول لهم اودي حنا درنا واحد الحمله كيقول لك حنا كنا كنشوفوا من السطح حشومه. اذا باش بغيتو حنا نقيو الحي ديالنا خصنا نشاركوا كاملين يد في يد. الا درنا يد في يد راه اي حاجه بغيتو غادي نوصلوا ليها، ولكن الجمعيه بوحدها الاخوان ما عندها ما دير. هذه حنا الجمعيه ديالنا فيها 9 ولا 10 ديال الاعضاء، واش غادي نديروا نظافه بوحدنا؟ ما يمكنش. واخا غنديروا ما استطاعوش. لذا الاجابه ديالي بالنسبه للاخ الكريم ممكن نجتمعوا ان شاء الله، ولكن شي ما نديروا في هذا المجال حنا موجودين الحمد لله. ما كاين حتى شي مشكل. الجمعيه ما عندها حتى شي اعتراض. اي عمل جمعه ولا امانه خيري الجمعيه ما عندها حتى شي اعتراض. حنا معكم في السراء والضراء. وشكرا. في المستقبل لان بلادكم انتم ما غنوصلوا والو، لان الجمعيه ليست بجمعيه ديال 4 الناس او 5 الناس، وانما ملي كنقولوا جمعيه راه المثل ديالها هو الجمع ديال الحي كامل. الناس اللي عايشين معنا في الحي هما اللي خصهم يوريونا هما بزاف ديال الافكار اللي جبناها من عندكم. مثلا السيد اللي قال الماء الصالح للشرب مع واد الحار هو عنده الحق، ولكن لو كانوا لقاءات مع الجمعيات ديالكم قبل لو كان استفدنا منكم، لان 50 او 60 عقل ماشي هو 4 ديال العقول. لان هاد لما كنقولوا هاد الاجتماعات او الجمع العام التواصلي اللي كيكون مع الساكنه فخصنا نقولوا هضره باش نوصلوا وحنا غادي نبلغوا ونوصلوا النتائج اللي بغيناها كاملين، لان بزاف ديال الافكار عندكم. ولكن وقتاش حتى كان لقاء مع العامل وكذا وفضينا المشكل عاد بانوا افكار اخرى. لان السيد اللي كيقول مثلا انه كاين تراب حدا بيت الله، راه بيت الله ما نحتاجوش عاد السلطه تجي تهزو. راه حنا تبارك الله اكثر من 500 ساكنه، اكثر من 500 دار، غادي نخليو التراب امان بيت الله اللي كندوزو دائما من تما. وكان حنا خصنا نتكلفوا بهذه المواضيع ديالنا، ما نخليوش السلطه هي اللي غادير كلشي. حنا كساكنه شفنا واحد الضرر في ذاك بيت الله، على حسب ما اظن انه ذاك التراب خصو يهزو ذاك المقاوم يحل تما. ذاك المقاوم خدم شغله ومشى بحاله وخلى ديك التراكم ديال التراب. اذا حنا فين الرابع؟ هو لو كان ما قالها السيد ما غاتخبروش بها. اذا حنا بزاف ديال الساكنه تبارك الله كاين اكثر من 400 او 500 دار كندوزو من الازقه وكندوزو من الشوارع وكنشوفوا مناكب في الازقه. على الاقل نبلغوا غير الجمعيه ديالنا على الاقل، وعندنا اعضاء الجمعيه كندوزو عليهم كل مره 20 خطره. هو كاين المحل ديال المواد البناء كندوزو عليه كلكم كتعرفوا، وهو عضو في الجمعيه. اي انسان شاف منكم شي حاجه ما عجباتوش سواء من النفايات او من التراب كما قال السيد او من الاحجار او من اي حاجه ما عجبتكمش بلغوا الجمعيه. الجمعيه الا ما دارت شغلها ديك الساعه انتم كافيين باش تحيدوا هذا المشكل مع الجمعيه، لان الا ما صارش بلاد الجمعيه ما عندنا ما نديروا به. اعضاء الجمعيه ما
نقسم 100 سكن ما عجبنيش هذا نبدلو نجيب واحد اخر، ما عجبكمش هذا نجيب واحد اخر. هو اللي غينفع الحي كامل. وانا شفت بزاف ديال الافكار الحمد لله. هو الماء صراحه الشرب كما قال السيد راه ضروري، ولكن لو كان هذه الفكره جات قبل. كاين السيد كما قلت لكم انت عنده الحق، كاين مسائل اخرين، كاين كلاب ضاله كنبدو حتى الاحياء ياخذوا ياكلونا ولادنا، ولكن ما كاينش شي واحد فيكم اللي قال شي حاجه. غير اللي كيدوز كيروح الحجره يجري على ذاك الكبر صلاه عند بيه، والدري الصغير كي غيدير؟ إلا خصنا نتعاونوا الإخوان باش يكون حي نظيف، باش يكون حي عنده مستقبل، خصنا نتعاونوا كاملين. راه خصنا نعرفوا أن أي شخص فيكم راه غادي يتحمل مسؤولية أمام الله. بلا ما تخبعوا ولا نخافوا، حنا ما عندنا واحد الحاجة بسيطة، درنا ممثلين نمشيو نوصلوا لهم الخبر. اجي عند الرئيس اخويا راه عندنا كاينه ضاله راه تاكلنا ولادها، الا ما دار والو ديك الساعه ما عرفوا واش غنديروا. ما كاينش الرئيس، كاين اعضاء اخرين. انا استعجلت ان لما لقيت اكثر من 30 كلب مجموعين في واحد المكان، انا اذا دات عليهم قلت غياكلوه، ولكن فين كاين السكينه؟ ما كاين والو. واسمحوا لي ربما ومن الندعة من النداء ومن الاجتماع ذلك تمامارين يعدون ذات مع من غدا النجمع ذا شارني توغث من أقبل زي قبل شارني قومي تلقى الحملة ني مامارني سمو البلاني عوالش ني زي رقف ني عوالش ني وشير يعرش مني وشير زي رقف ني شمعين البلا تلقيه ني نعرف ثم الناس ندا وقيمنا مني وقين عنا مني الآن خير كارك من الآخر خو عاود واليوم أول مرة هل يجازيك بخير مني انتو قال ربما الحملة ما مش تقال نيش نصححني خصني معاود معاه وما اللجنة ولا ثاني الجمعيات شوف سمحي مني غنجمع او ربما نهاني اذا ما تخرجش انها انت لنا قوي منيني على ثاني غادي شنها نحدني انت كهمارة شهر انت كهمارة انقذ مني شكرا على هذه المبادرة الطيبة كنشكروه نيابة عن نفسي وعصرة عنكم، نيابة عنكم وعصرة عن نفسي كنشكروه من هذا المنبر هذا ونقول له اللهم بارك في عمرك وفي أولادك ومالك وشكرا لك. الفكرة ديال عن كل جمعية يبادروا بغينا يكونوا طلبة جداد يخص الثانوية ومستوصف في الحي، لأن الحي أراضي مازال خاوية موجودة، لأن لا عمرت الديور أو ولاو السكان نعم غيقول لكم دير احنا ما عندناش غنديروا لكم هاد المدرسة أو ما عندناش غنديروا هاد السبيطار. لهذا تنطالبوا يتحركوا يعني نشكلوا من هذه الإنجازات ويزيدوا بالمجهود ويطالبوا حوايج أخرين.